السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم انا وياكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. وهذا الفيديو على طلبكم بنات، تنسيقات ملابس. فعندي هذا القميص الرصاصي نسقت وياه اسود، يعني بنطرون اسود. وهذه جنطة رصاصي، والحجاب صار رصاصي، وايضا الحذاء رصاصي. وهذا نسقت وياه كله اسود، لان مثل ما تشوفون هو اصلا هم بيه لون اسود. وشنو رايكم تنسيقي بنات؟ وش قد تنطوني من 10؟ وعندي هذا القميص بأسود وأبيض ورصاصي، فنسقت وياه بنطلون أسود وجنطة وحجاب أبيض. وتكرمون الحذاء همين أبيض، لأن أنا من أخلي دائما بالتنسيق الحذاء والشال والجنطة نفس اللون. وعندي هذه العباية الإسلامية بيها لون رصاصي، فنسقت وياها الشال والجنطة والحذاء تكرمون همين رصاصي. وشنو رأيكم بنات؟ ولهنا يكون الفيديو خلاص، أشوفكم بالفيديوهات الجاية، مع السلامة. إن شاء الله تكونوا استفاديتوا من هذا الفيديو، حبيتوه.